نصيحة لا تنام على معصية. يعني مثلا أنت الآن جالس، نسأل الله العافية والسلامة، تتفرج شيء، تسمع شيء، لا تقفل بعدها اللمبة وتقول خلاص بنام. لا تخلي آخر شيء في يومك معصية. لا، قم توضأ، صلي ركعتين، صلي ركعة، استغفر، اقرأ قرآن، اسمع لك مقطع قرآن، بعدين خلي آخر شيء قبل النوم حسنة، طاعة. ما تدري يمكن تصحى يمكن. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. يا شيخ أنا جالس معك ما صليت العشاء. ويعفو عن السيئات. جالس معك على جنابة. ويعفو عن السيئات. نكسر الحشيش في جيبي. ويعفو عن السيئات. زنا. ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون.